ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم نودي وفيديو جديد النهارده. بصوا يا جماعه، الفيديو مختلف شويه النهارده. شعر رحاب بنتي ماشي. هو طويل ما شاء الله زي ما انتم شايفين يعني. ماشي. بس مشكلته ان هو هايش، يعني من على الوش هايش. طبعا من كتر اللي كانت بتعمله فيه، بتعمل استشوار، بتعمل مكوى، بتعمل مش عارف ايه، تحط زيوت غريبه كده في شعرها من غير ما تقولي. فطبعا شعرها يعني باظ، والحمد لله هو ما كانش كده، كان اطول بكتير جدا، بس يعني باظ وقع. ماشي. فبجد اكتشفت كريم، او اكتشفت حمام كريم مع كريم كده بديل الكرياتين. اقسم بالله تحفه بجد، بيخلي الشعر كانك عاملاه استشوار ومكوى، وفي نفس الوقت بيلمع الشعر جدا جدا جدا. في نفس الوقت بيخلي الشعر هادي مش هايش. لان رحاب اول ما شعرها بينشف بيبقى عامل كده كيرلي بطريقه وحشه جدا جدا. هي طبعا مش حابه المنظر ده كده، فانا قلت ايه ان انا هعمله لها. فاول حاجه هوريكم بس الحاجه اللي انا كنت جايباها. بجد هو حلو قوي، انا كنت حاطه منه، جربته امبارح. ده حمام كريم. تمام، ده حمام كريم الكيس ب5 جنيه. طبعا انا يعني حطيت منه حاجه بسيطه جدا عشان انا قصيت شعري خالص، خليته قصير خالص لاني زهقانه منه. فحطيت بحاجه بسيطه جدا عليه، بس بجد خلى الشعر جميل. بتغسلي الشعر الاول بشامبو تكوني انتي مرتاحه له، او تكوني بتستعمليه كويس، وتخلي الشعر مندي، يعني مش مبلول قوي ولا ناشف قوي، بتخلي الشعر بتاعه مندي زي رجلك، مندي. ماشي. بعد كده بتروحي حاطه الكريم ده. ده بديل الكرياتين، والله العظيم بجد تحفه. ده ب10 جنيه الكيس بتاعه. لو شعره طويل اكيد هياخد الكيس كله، لو شعره قصير هياخد شويه من الكيس زي ما تحطي عليه، يعني زي ما شعرك ياخد. ده ب5 جنيه وده ب10 جنيه. الكريم ده اللي هو حمام الكريم ده، فيه منه ده انا جايباه بالجوجوبا، في منه بسم الله، ب... اسمه ايه، جوز الهند. بس انا ما بحبش جوز الهند بصراحه، في شعري ما بتمشيش في شعري خالص يعني. تمام، فجبت ده بداله اللي هو الجوجوبا ده، قلت اجربه، ففعلا لقيته حلو جدا، لان انا ما بحبش حمام الكريم اللي هو جوز الهند. تمام. وده بديل الزيت الكرياتين، والله العظيم تحفه، والاتنين ريحتهم احلى من بعض. فهنجرب بقى الرحاب دلوقتي، وهوريكم طبعا النتيجه النهائيه في الاخر. هنقول بسم الله كده. بصوا هو الكريم، بصوا اهو. حمام الكريم الملمس بتاعه كريمي كده، بس ريحته جميله بجد قوي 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 قوي. يعني ريحته حلوه، وبيفضل على الشعر الريحه بتاعته فتره حلوه. بس انا هعمل كده. بعد كده هروح فرده بقى على الشعر كله. هو يا جماعه قايلين ان هو يتفرد على فروه الراس كلها. تمام. ريحته حلوة. ريحته حلوه قوي قوي بجد والله، والملمس بتاعه كمان حلو جدا جدا جدا. حتى وانا بفرده، يعني وانا بفرده اصلا على الشعر، بجد والله العظيم بيديني ملمس حلو على الشعر، بحس ان هو فعلا فرد على الشعر جامد. لان انا عندي رحاب بنتي، ما يعني انا وهي شعرنا ما بيجيش عليه لا زيوت ولا كريمات ولا اي حاجه بصراحه، يعني ما بيجيش عليه اي حاجه خالص. ما بيمشيش عليه خالص خالص كل الكلام ده. ماشي، هحط تاني برضو علشان. مش انت قلت الكيس كامل لو ايوه ايوه. هو كده انا هضطر احط الكيس كله طبعا، عشان هي شعرها طويل، ومن تحت كمان احط شويه بشويه، مش هحط كتير عشان اعرف بس ان انا ايه احط. احط بس في كله الاول كده، وبعد كده هبقى افرده. مش عايزه اطول بس عليكم الفيديو. والله يا جماعه انا من اول ما بحط الكريم، بجد والله العظيم 3 الملمس بتاعه جميل، يعني انا مجرد بس ما حطيته على شعرها خلى الشعر ناعم، يعني خلى فتله الشعر بجد ناعمه جدا جدا. انا مش عارفه انتوا شايفينها ولا ايه، والله خلى فتله الشعر حلوه جدا. هي نفسها ومنى عينها ان شعرها يتفرد، مع ان الناس بتدفع فلوس في الكيرلي ده والله. ملحقهاش. بس يعني اهو ماشي. اصلا مش عارفة. لسه هيتغسل، ولسه هيتحط التاني، هيفرد لك اكتر واكتر كمان. هي شعر الرحاب كمان من جوه مجعد شويه، بس فتلته ناعمه، يعني الفتله بتاعت شعر الرحاب بنتي ناعمه، مش من النوع اللي هو الخشن، يعني ان هي ممكن تبقى شعرها خشن. احط
نحط بقى على الشويه اللي تحت دول كده اللي باقيين. شعرها طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعه شعرها طويل ما شاء الله، عايز مجهود بصراحه، وانا ما كنتش مهتميه بيه قوي، وبقيت اقول لها يعني ما تبهدليش فيه، بس هي للاسف يعني كانت بتروح حتت اللي يعمل لها استشوار واللي يعمل لها مكوى واللي متضايق من شعرها يروح قاصص لها شويه من تحت، فطبعا يعني ايه الحمد لله. بصوا يا جماعه كده خلاص خلصنا الكيس، وفاضل شويه برضه احطهم بقى وخلاص. تمام. دول اللي باقيين بقى نحطهم برضه في الشعر كده وخلاص. هي رحاب شعرها عشان تقيل ما شاء الله وطويل فبياخد اكتر، بس هو طبعا انا مش هحط اكتر من واحده اكيد، وما بيتسرحش يا جماعه ولا اي حاجه يعني، ما تسرحيهوش بقى. بس كده هنلفه تمام، واما اغسله اوريهولكوا بقى وانا بعمل البديل الزيت، وفي الاخر خالص هوريكم طبعا النتيجه النهائيه. خليكم بقى معايا ربع ساعه كده واغسله، وبعد كده اوريكم هيحصل فيه ايه. بس يا حبايبي كده انا غسلت لها شعرها خلاص من الحمام الكريم. بصوا مبدئيا يعني بصوا رحاب طبعا ما كانش شعرها بيبقى كده خالص، بنفضل نشد فيه ونقطع عشان هو بجد بيبقى محتاج انه يتسرع جامد. فبص عامل ازاي بجد والله العظيم، الكريم حلو جدا اللي هو حمام الكريم، بس انا لسه بقى ما حطيتش اللي هو اللي بديل الزيت اللي هو الكرياتين او بديل الكرياتين، زيت بديل الكرياتين بجد والله العظيم، والريحه مش قادره اقول لكم على جمالها. بصوا هنحط بقى دلوقتي اللي هو ده اللي هو بديل الزيت اللي هو زيت الكرياتين، ماشي ده حلو قوي زي ما قلت لكم ده ب 10 جنيه. هنحطه بقى دلوقتي على شعرها. الشعر لازم يكون ناشف طبعا او مندي زي ما انا قلت لكم. بس يا رحاب بس يا هبله حبيتك عشان بشد لها شعرها. يلا هتحطي انا يلا. بصوا برضو يا جماعه بديل الزيت ده برضو لونه ابيض اهو، ماشي هنحطه برضو على الشعر كله زي ما حطينا التاني، والشعر كده مندي. على فكره ممكن تحطوه بثلاث طرق، يعني ممكن تحطيه والشعر ناشف عادي، ممكن تعمليه برضو زي ما انا بعمله دلوقتي كده. ده ريحته اقوى، ريحته بقى اجمل بجد بجد، ريحته حلوه جدا جدا جدا. طبعا هي شعرها طويل زي ما قلت لكم هياخد العبوه كلها. تاخدي شويه يا بيضه، تاخدي شويه. العبوه على فكره يعني مليانه بجد، بصوا انا لسه بحطه ولسه زي ما هي من جوه. شدي قوي. مش قادره اقول لكم الريحه بتاعته جميله جميله بجد، حلوه قوي قوي. بس يا رحاب يعني حاولوا ان انتوا ايه تدخلوه كده. شعر رحاب بنتي اتملى قشر، اتملى قشر من الزيوت اللي هي بتحطها بجد. يعني انا بحاول احط لها كميه اكبر شويه علشان هي انا مش هحط كل الكيس بصراحه، لان ايه يعني لقيت كل الكيس لا هيبقى كتير قوي عليها. بحطيها عشان لا ينام لا هيبقى كتير لانه اصلا فيه كتير، يعني هو باين اصلا من تحطيش حطيت يا ماما هنا كتير. هنا اكتر حته بتكلكع. اهي حطيت بس القشر. بصوا بجد شعرها يعني هو الملمس باين. التاني يا جماعه انا سيبته ربع ساعه، بس انا سيبته شويه، المفروض ان انا اسيبه ربع ساعه، انا سيبته شويه ازيد شويه، يعني سيبته بتاع نص ساعه عشان هي بس شعرها طويل، فواخد وقت شويه على ما يبتدي ان هو يشتغل عليه يعني. ماشي خلاص كده بقى، ده برضو انا هسيبه برضو ربع ساعه وهرجع لكم تاني. ماشي خليكم معايا بقى اوريكم ايه النتيجه النهائيه اللي انا متاكده انها هتبقى حلوه قوي قوي في شعر الحقيقة. خليكم معايا. بصوا يا حبايبي انا خلصت بقى، غسلت لها شعرها بعد ما سيبته، بس انا سيبته شويه طبعا لان هي عشان شعرها طويل هياخد وقت شويه طبعا معايا.
فسبته لها شويه بجد انا يعني، واستنيت شويه لما ينشف كمان شويه عشان اشوف النتيجه بعد ما بتنشف. لا انا بجد راضيه جدا جدا عن الكريم ده، كان غايب عني من زمان. رحاب كانت مجرد ما بتغسل شعرها بالظبط دقيقتين شعرها ده بيبقى يعني كده، من كتر ما هو هايش قوي قوي ومن كتر ما الفتله بتاعته بتهيش بسرعه جدا. فبجد انا يعني الكريم ده بجد اهو، استنوا اجيبه. لا انا الكريم ده راضيه عنه جدا بجد يا جماعه والله. فتله الشعر بتلمع قوي، فتله الشعر بقت ناعمه هاديه. ريحته كمان في الشعر حلو جدا جدا. ده اللي هو الحمام كريم، تمام، ده ب5 جنيه وده ب10 جنيه. فبجد هاتوه جربوه بجد، يعني كأنه بديل كرياتين. بس بصراحة هو من أول مرة باين لي النتيجة. طبعا لو أنا كررته كتير على الأقل مثلا مرتين في الأسبوع هيبان أكتر النتيجة بتاعته، وهتبان لي هتبقى حلوة يعني أكتر. بصوا يعني رحاب استحالة كنت أعرف أسرح شعرها بعد ما بينشف، يعني استحالة كنت أعرف أسرح شعرها. بصوا أنا بسرح شعرها بجد يعني أهو. أنا كنت استحالة أعرف أسرح شعر رحاب مجرد ما بينشف. انا بسرحه بصوا بكل سهوله لانه بجد يعني ناعم جدا جدا. فتلته يعني بصوا بتلمع. هوريكم كمان من قريب. بصوا حبايبي الفتله بتاعت شعرها بتلمع خالص ازاي، بجد حلوه قوي قوي. فتله شعرها بتلمع. النوعيه بتاعته حلوه بجد، والريحه بتاعته جميله. هو شعر رحاب اصلا كيرلي، يعني هو واخد التدريجه دي، مش ان هو ناعم ليس كده مره واحده، لا هو شعرها كده. طبعا شعرها كان اطول من كده بكتير، بس يعني يتقص الله يسامح اللي قصهولها، بس يعني الحمد لله. فبجد انا شايفه بصوا، وفي طراوه حلوه جدا جدا في الفتله بتاعه الشعر، بيلمع زي ما انتم شايفين. هو لسه ما نشفش قوي، بس هنا بالنسبه لي الحته دي نشفت. فطبعا كانت دي مجرد ما كانت بتنشف بجد كانت بتبقى لغايه هنا كده، وكانت هايشه جدا جدا. فلا انا بجد راضيه جدا عن النتيجه اللي انا وصلت لها مع شعر رحاب. هستعمله على طول الكريم ده، مش ان انا هبقى هي مره وخلاص، لا بجد والله هستعمله كتير. ده الكريم هاتوه يا جماعه والله العظيم. هتلاقوه على فكره عند بتوع المنظفات، يعني مش في الصيدليه كمان، ده عند بتاع المنظفات هتلاقوه ماشي. وفي من ده كمان نوع تاني اللي هو تقريبا زي شامبو او حاجه زي كده، نفس النوع ده برضو شامبو. قلت هجيب برضو ال3 انواع منه علشان اجربهم ان شاء الله. بس بجد والله العظيم انا راضيه جدا عن النتيجه. يا ريت لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتدعوا لرحاب ان شاء الله بالنجاح يا رب، وكل الطلبه يا رب ان شاء الله ينجحهم ربنا باذن الله. وتعملوا لايك للفيديو لو عجبكم. ما تنسوش كومنت حلو منكم كده محفز. بحبكم قوي. استنوني بقى في فيديوهات تانية جديد ان شاء الله. مع السلامه.